محمود. انا وحسن. ايش ابو عطا؟ وين؟ ابو عطا محمد. شباب. بدك كل عام وانت بخير. مش فاضي. عبد بخير مرات. بخير. مرات كل عام وانتم بخير. كل عام وانتم بخير ابو بخير بخير. كل عام وانت بخير ابو. هذا بخير. كل عام وانت بخير. كل عام وانتم بخير وانتم عايدين. بخير. بخير. كل عام وانتم بخير. بخير انتم عايدين. يا حبيبك على السلفي. سلفي خلفي. شو بتسوي هان انت؟ ها شو بتسوي هان؟ قالوا لي انه في عيد. جاي تشوف العيد يعني؟ كل عام وانتم بخير ابو. كيف انت؟ انا بعرف انك في دبي. نعم. صارت لنا فرصة نعيد. يلا مش غلط. مو غلط. تمام. كيف الشباب مش والله الحمد لله. وقت ايش جاي؟ والله امبارح بالليل جيت هيك يعني على غفلة. Surprise. Excuse me. والله ما كان، لو كان لي. نعم. انا من انا اسمع يا زلمة، انا شباب. طلع ابو مهران. انت فين؟ طيب. لا. خير ابو مهران. خير يا ابو جبران. الصحة والسلامة. كيف؟ لازم نسلم عليك. كل عام وانت بخير، كيف حالك؟ بالضبط بالضبط. السلام عليكم. السلام. كل عام وانتم بخير. السلام. السلام. انت بخير جار. كل عام وانت بخير يا عم. عم بخير ابو مهران. كيف حالك؟ شوفي تصوير، شوفي. السلام عليكم. السلام. احمد. السلام عليكم. السلام. تفضل ابو مهران. بخير ابو مهران. صور صور يا احمد الخميس والبتاع. انت بخير. صورة صورة مش بخير. بخير يا عم، بخير. احسن. صور صور. وانت بخير ابو مهران. بخير. يجي عشان ناخذ صورة احنا بس. نعم. والله حلو عليك، حلو عليك. الله يعطيك الصحة. السلام عليكم. كل عام وانت بخير. كل عام وانت بخير. جزيك الخير يا خيار. السلام عليكم. عليكم السلام. سمعتك يا عم تسوي اللايف. كذا هم يجيب لك الناس. يعطيك العافية. يعطيك الخير. لا عمرك بتصور لحالك. صباح الخير. صباح الخير. كل عام وانتم بخير. بخير. وانتم بخير. يعطيك العافية. العافية. هلا انتم بخير. مبارك. انتم بخير. انتم بخير يا هنا. السلام عليكم. كل عام وانتم بخير. وراك عبد الخير. انتم بخير. كل عام وانتم بخير. السلام عليكم. السلام. خلص ابو مهران، شوف هات تصور، السلام عليك، شوف التصور. السلام بخير. انتم بخير شباب. خليها تصورك، كيف تصور؟ انت بخير. شوف علي، شوف علي، استنى بدي اسلم عليك وايد عليك. شد حيلك شوي. خير. انتم بخير. خير. خير. اتكي. انا والشيخ علي، ابعد راسك، راسك كبير. والله بدني بكوره. اذا تسوي الشهر اخذ هون الصور. خلاص يلا طلعت، يلا طلعت. ما هو غبش عليها. غبشها. كل عام وانتم بخير. غبشت الصورة ولا لا؟ اللي صار جديدة مش ماخذ على اللون. يدور عليها مش كل عام وانت بخير يا مصور. كل عام وانت بخير. كل عام وانت بخير. لك هي الجار مظبط. السلام عليكم، كل عام وانتم بخير ابو مهران. ايوه انت كل عام وانتم بخير. بخير يا هاني. صورتني. كل عام وانتم بخير، ها؟ عشانك صورتني، يلا. ليش ما صورتناش؟ كل عام وانتم بخير يا ابو مهران. كل عام وانتم بخير ابو مهران. كل عام وانتم بخير يا معلم. خلاص حتى ال 200 مش خالصين من سنة في الطوية. بخير ابو مهران. حتى ال 200 مش خالصين من ابو ستيك وسعيد. صور شو صور؟ كل عام وانتم بخير. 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 انت بخير. ما انت بجوز مش لك فيس، بدك تشوف صورة. بخير. بخير. انت بخير. السلام. السلام عليكم، كيف الأمور؟ السلام عليكم، كيفك حجي؟ ايش عم بخير؟ ايش عم؟ ايش؟ كل عام وانتم بخير. كل عام وانتم بخير. مهران كل عام وانتم بخير. بخير. السلام عليكم. كل عام وانتم بخير. مهران. كل عام وانتم بخير. كل عام وانتم بخير. خير بس. السلام عليكم. كل عام وانتم بخير يا عم. كيف الحال؟ كيف انت؟ كل عام وانتم بخير عمي. وانتم بخير. الله يعطيك العافية، سلم ايديك. كل عام وانتم بخير.